السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد على القناه. اليوم جيت ان شاء الله نبارطاجي معكم واحد الفطيره كتجي زوينه وسهله في التحضير، بمقادير بسيطه وبعجينه رائعه. ويلا معايا المقادير. ان شاء الله نبداو دابا بالعجينه هي الاولى ان شاء الله باذن الله، عاد ندوزو للحشو. كاس ديال الحليب دافي، معلقه ديال الزبده، عندنا خميره وسنيده. هادشي نخلطوهم ونخليهم واحد 5 دقائق يتفاعلوا. صافي نخلطوهم نخليوهم واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق، غير تفاعل الخميره وعاد نرجعو نديرو دقيق. هكا نخلطوها. والملحه ما نديروهاش، وهادشي باش غنسمو العجينه ما نديروش، نديرو غير هاد العجينه. راه ديجا راه عندي في ديك الفطيره اللي درت ديال الكومير، انا غير غنعاودها معكم. صافي نحطو هكا نخليوها واحد انا نخليها 5 دقائق ونرجع. هيا عندنا بزاف 5 دقائق. قبيله عافاكم سمحوا لي راه نسيت، ما قلت لكم 4 كاس ديال الزيت. 4 كاس ديال الزيت. انا نعاود لكم اش كاين هنايا. درنا 4 كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجين، معلقه صغيره ديال السنيده، وخليناهم واحد 5 دقائق، معلقه الزبده. من خليناهم 5 دقائق غنرجعوا غنضيفوا الملح وشويه البزار وشويه الزعتر والثومه بودغ. انا بغيت نسم بهم، نتوما انا ما بغيتوش تنسموا غديروا غير الملحه صافي. انا كيعجبني هادشي، هاد الفطائر نسمهم ونخلطوا هنا. وهنا عندنا نص كاس ديال الفينو، الا ما بغيتوش هذا اختياري. نص كاس ديال الفينو، اللي بغى يدير غير الدقيق الابيض يديرو. انا درت نص كاس ديال الفينو ومعلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه، الخميره الحمراء. هاد الفطائر مزيان وندخلوا فيهم هاد الفينو كيجيو زوينين. ومن بعد غنضيفوا الدقيق ديالنا. الدقيق عينك ميزانك شحال من الزيت، حيت على حسب الدقيق. كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق لا. دابا كتجمع لينا الفطيره ديالنا. هادشي كندخلو الدقيق ديالنا كله. ها هو شي انا غنستعمل يديا. هاد العجينه خصها تكون رطبه، هاك رطبه. انا غنستعمل يديا نفكها صافي ونخليها ترتاح ونرجع لكم. ها هي بعد ما عجنتها ما درت حتى ما والو، شي كتكون رطبه صافي. غنخليها غنغطيها ونخليها تعجن بوحدها. نخليها جانبا نمشيو ندوزو الحشو واش غنديرو فيه. عندنا ان شاء الله الحشو. عندنا هنايا 2 بصلات انا غنشحرهم، وهنايا 2 فلفلات صغار نشحرهم، وصوص طوماط انا عندي موجوده مصايبه. كتقبطوا مطيشه محكوكه ومعها واحد المعلقه ديال مطيشه الحك وشويه الزيت البلديه، تشحروهم مع شويه البزار وواحد راس ديال الثومه، شويه الزعتر والملحه. وهنا عندي 2 علاب ديال الطون. الطونه انا درت الطون بطوماط مطيشه. ممكن ديري الدجاج مقلي ولا ديري الكفته ولا بالخضره، كتجي حتى بالخضره بخيزو القرعه مشحرين. هذه نتيا لعبي فيها كيف ما بغيتي. انا عطيت غير دابا وسميتو الطريقه، وانتي تلعبي كيف ما بغيتي في الحشو، تلعبي كيف ما بغيتي. اي حاجه عندك موجوده ديريها. وعندي الزيتون مخلط، بغيتي تكتفي غير بواحد النوع ممكن. انا درتو هنا مخلط. وهنايا عندي هاد لاصوص بلونش، قبضت
حليب دافي، زدت فيه واحد 3 الفرماجات مثلثين وشويه البزار وملحه والزعتر، وخلطتهم وعطوني هاد العقده هادي. واحد شويه الماء الزينه الا كاينه، ما كايناش ماشي مشكل. يلا دابا غنشحروا البصله ان شاء الله ونرجعوا. كنقبطوا مقله كندير فيها الزيت وملحه. هاد البصيله هادي كنشحروهم. بغيتي ديري زيت بلديه ولا زيت العاديه اللي بغيتي. انا نشحرها ونرجعوا. هاهي مقلتنا، نزيد شويه البصل نقلبهم بيناتهم ونحيدها. هاهي حيدناهم. نبدا نحطها في الطبسيل باش نص المقله نطيب فيها، نقلي فيها الفلفله. هي نص المقله درنا البصله، نديرو شويه ديال الملح، معلقه ديال الزيت صافي تقلات هي. كما خلينا البصله نرجعوا ان شاء الله. هي نضرب شويه البزار صافي تقلات، غنحيديها ان شاء الله من المقله. وانتم تشوفوا دابا الطريقه. يلا دابا ما وجدنا كلشي، غنجيب العجينه ديالي وغنخدموا الفطيره ديالنا. هي العجينه شتي كلات ارتاحت لينا. ها هي سمحوا لي على هذا الصداع، وبين الله يسر هكا الدور. يا ربي تلطف بينا يا سيدي ربي، يا ربي. واليوم الاول في شعبان، يا ربي تدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه وتبلغنا رمضان يا سيدي ربي احسن الاحوال يا ربي، يا ربي، وترفع علينا هذا البلاء يا سيدي ربي. علاش اليوم نط بلاتي نوجدها لفطوري مزيانه، تنفعكم حتى في رمضان. هاد الفطيره تنفعكم حتى في رمضان. صافي كنديروا هكا العجينه، صافي غنقرصها ونوريكم. نقرصوها هكا حتى تسال ديري المساعده بالمثلك ديريه. بغيتي غير يديك خدمي بيديك. انا كنخدم اليد والمدلك بجوج. تبارك الله معجونه، كتجي معجونه كتعجن بوحدها سبحان الله. هيا بعد ما كرست الخبزه ديالي شتيها كي تكون، انا غنديرها في الطاوه ونوريكم. نحطها ان شاء الله في الطاوه نتوما شوفوا. هيا مدرسه في الطاوه. انا تقبتها غير باش ما تنفخش. بغيتو تقبوها هواديك، ما بغيتوش بلاش. انا تقبتها باش ما تنفخش. كنجيو لهنا للوسط كنديرو هكا، نديرو زائد. سهله. اللي عنده جراره ديال البيتزا يقطع بها. فهمتي؟ ونعاودو عاوتاني هذا نقطعوه عاوتاني هكا. كل طرف نقطعوه. كتجينا بحال النجمه هكا.
خص هاد الطروفه يجوني هكا، تجي بحال النجمه مقطعه، شتي بحال النجمه. دابا كنقطو هاد لاصوص ديالنا الابيض اللي درنا، كنديروه هكا ندهنوه هو الاول. هذا حتى هو اختياري، اللي ما بغاش يدير غير صوص طوماط، ولا اللي ما عندوش عود الفرماج هذا حيت مع فيه الفرماج مثلث ممكن ما يديرش كاع الفرماج الحمر. انا قبيله ما قلتوش لكم الفرماج الاحمر ضروري حتى هو ممكن مش عاود بلا مشطش حتى هو ممكن يستغنى عليه الواحد ويدير غير هذا الصوص هذا، يديرو من الفوق ومن التحت ومن الفوق. شي راه بايخه انا اصلا ندير رمضان قبل الوقت. يا ربي ندهنوها هكا كلها، ومن بعد نديرو لاصوص طوماط. لاصوص طوماط كنديروها غير هنا غير في الدور. هاد السيخ كان ممكن تقادوه هكا بالطبع، انا ما قاديتوش، ما بغيتش نضيع العجينه كما خرجت ليا. القناه ديالنا لا للضياع اقضي باش ما كان، هذا هو الشعار ديالنا غيكون ان شاء الله. بنادم يقضي باش ما كان، يدير كسكروت لوليداتو ولا عشاء، هذه ممكن حتى في العشاء يديرها الواحد في العشاء، يدير معها هكا شويه ديال الشلاضه ديال مطيشه والخيار والخس، يحطها عشاء خفيف. من بعد نديرو هكا البصله ديالنا اللي راه كتجي فطيره بيتزا يعني اللوغو ديالها غيجيكم بحال بيتزا. هذه هي العجينه ديالها، عجينه فطائر. نديرو هكا الفله ديالنا، ندوروها على الدوره ديالنا، ومن بعد نستفو حتى الفلفله هكا البيورات. يلا صافي نحطو الطون ديالنا. صافي نديرو الزيتون ديالنا، نديرو الفرماج. قبيله راه ما قلتوش لكم في المقادير، هذا اختياري، فرماج اختياري. اللي ما عندوش ممكن هاد لاصوص بلونش كيف ما قلت لكم قبيله يديرها هكا يقلبها من الفوق. هيا دابا كنقبطو هاد كنت هادي وكنديرو لها هنا هكا، راه ما كتحلش غير ها صافي نسديها ما تحلك ما والو. نعاودو عاوتاني نقبطو هاد القنت ندير له، الا خفتي باش تحلك غديريها لتحت، اما هي راه ما كتحلش. نعاودو عاوتاني نفس الشيء هنا هاد الجهه هادي جويه كلهم. قرصي العجينه مع العجينه صافي هكا. بعد ما وانا هكا كنقبطو سميتو بيضه. انا درت هنا بيضه كلها، ممكن غير صفر ديال البيضه، درت فيها واحد قطيره ديال الصوص الصوجا ولا قطيره ديال الخل باش تعيد ديك الزفوريه. ندهنو
هو غا الصفر حسن، انا راه نسيت طيحت البيضه كلها هنايا. هكا ندهنو هاد الطريفات كلهم هكا بالبيض. هيا هنا غندير الجنجلان. انا بديت كندير وما صورت زعما هادشي حيت اختياري. هنا درت الخشخاش، الجنجلان ولا الحبه السوداء ولا اللي كاين، ولا ديري نتا الفرماج ممكن مزيان اختياري باش ما ولا تخليها غير هكاك. هيا دابا ملي نكملها غنشعل الفران وندخلها طيب ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. هاهي دابا من خرجتها من الفران، حيدتها من الطاوه وحطيتها في صحن التقديم. شتي تبارك الله كي كتجي كبيره، فطيره عائليه وكتجي زوينه ورطبه، وكتبدلوا التغيير ديال هذيك الفطائر الفرديه. كنتمنى تعجبكم وتبارطاجيوها مع الاهل والاصدقاء وتدعموني. الى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامه.